ماشي عمر بنتي تكون سوسه، مرضية ابا عن جد، والله العلي العظيم السي ثقيلة مرضية ابا عن جد. انت امها؟ انا امها سيدي السي الفقيه. شاهده ليها. شاهده ليها وبنتي، شوف انا والده طبع عليها، وقرا طبع الذهب عليها. والده الذهب الصافي من كرشي، الحمد لله. واش طاب عليها ولا ما طابعش؟ طابعه لها الرضا عندها في الظهر ديالها كتمشي به. هو راه باينة الرضا في وجهها. والله العلي العظيم. شوف، ماشي كان حنا تلاقينا في هذا ال live، ما عرفنا شنو يكون، لا كانت شي حاجة مكتبه مرحبا بها، ولكن قلت لك كنقولوا خالتي الرضا باين لها من وجهها، تاكل من العينين. لا لا والله ما كتاكل من العينين، مرضية ابا عن جد. ياك؟ والله مرضية ابا عن جد. الا ما قريتيش فيها الرضا، والله ما راك كتعرف تشوف شي حاجة رفقي، ولا ما كتعرف تميز الناس. هكاك، وانا في هادي هربت عليا انايا. لا والله الا هربت عليك السي الفقي، مع كل احترامي. لا لا، هربت عليا، هربت عليا. لا هربت عليك. نتمنى تكون هربت عليا. لا لا هربات عليك، انا كنقولها لك. نضادر نضادر السي. قد نضادر مزيان. واخ. احنا بغينا، شوف، انا بغينا لا انت لا هو نشوفوكم عا في السلم وفي السلام وعايشين بخير وعلى خير. هذا هو اللي باغيين الناس تمشي دير الحلال. ما بغيناش بنات الناس يتفلاو على ولاد الناس، وما بغيناش ولاد الناس يتفلاو على بنات الناس. علاش؟ لانها شوف، الدنيا راه فايته، ها واحد النهار شبر وغتخشى في وسط التراب، ما غدي معاك حتى حاجه. يعني الانسان معقول هو اللي غيربح. انت كولد الناس ما تفلاش على بنت الناس، غتمشي عند والديها، عند خالتي، راه ياك سمعتيها، انت مستعد تمشي عندها للدار. ما عنديش كاع ندير مشكل، انا كنهبط المغرب ديما، ما عنديش مشكل. كتهبط المغرب ديما، يعني غتهبط غتمشي عند هاد خالتي نيت اللي ملي تعيط لها تهبط عندها.